انا سناء، عندي 26 عام، مكلاسيه top 10 في الحزقه والنقا والدوران في الزنقه. من نهار عقلت على راسي وانا عمر شي واحد ما جات قدارنا. كلب ماكو ما في. واحد النهار جالسة ما عليا ما بيا، قالت لي ماما والو نوضي يلاه معايا للحمام. حتى انا ما عرفتش جاني داك النهار، كنت ماشي من العاكزين، نت كنجري. لا ما طالعه ما طالعه، يلاه الوالدة لعل وعسى تشوفني شي وحده وتخطبني لولدها. ما بقاش كتضحك عليا، قالت لي وا غازيدي يا بنتي باز لا تصقع عليا ملي غادي يديك. هي هذيك منين دخلنا للحمام واحد المراة ما حيدتش عليا عينها، انا ويا ضرب ليا الطن في راسي. قلت هادي عدوستي المستقبلية وتتشوف فيا لولدها. هي هذيك تنزت تحمست، بديت نعمر في السطوله ونحك الماما وندير لها هادي تمريره وهذا ماسك. ماما تصدمات فيا مسكينه. ايوا هي هذيك خرجنا من الحمام، هي تبعنا ديك السيدة وانا نقول الله كملات الخطة ديالي. وهي تقول لماما تبارك الله الله يرحم من ربي هاد البنت، منين دخلت مسكينه ما خلاتك ديري حتى حاجة. ماما بقات غير كتشوف، قالت لها اه بنتي الله يرضي عليها الله يعمر لها الدار، هكا حتى في الدار مسكينه ما كتريحش. انا غلب عليا الضحك. قالت لها شوفي انا راه عندي واحد الولد شهوة منه، قاري وواعي وخدام وبدارو، وانا حاسه باللي بنتك غتليق لولدي وولدي غيليق لبنتك. قالت لها ماما الا كان مكتاب مرحبا علاش لا، خوتكم كطير بالفرحه لداخل. هي هذيك اتفقنا وحددنا النهار اللي غيجيو عندنا فيه، ونهار جاو عندنا تما كانت الصدمة.